فالمي برج. في موجودين بالنفق. ايوه، بس على الدشم ما بيطلعوا تحت في النفق. ممكن، لان عندهم انفاق بين الابراج، بين كل برج وبرج في نفق تحت الارض. الابراج كلها موصولة مع بعضها. طبعا معروف. برج صح وبرج في صح، نفق. الحكي مزبوط صح. يعني حتى نحن يعني من صرنا يعني فترة طويلة وما بتشوف ولا عسكري منه، ولا بتشوف حتى في التبديل، يعني ما بتشوف منه مجال التبديل، ما بتشوفه ابدا ابدا على الخالص. هذيك القرية هل ما بتطلع الدخلة؟ إيه، تجيبها لك قريبة، يعني الكاميرا بتجيبها.